الف مبروك حسون النجاح. الله يبارك فيك. مثل ما تشوفون حسون نجح، صح مو اول بس يلا. بس انت شنو تريده مني؟ اول شي صلح لي البايسكل، ثاني شي سوي له حفلة. ثالث شيء؟ ثالث شي تعشيني كنتاكي. بس؟ ايه. اول شيء نصلح لك الباسكل؟ ايه. يلا نصلح له الباسكل ونسوي له حفلة وشنو؟ عشيني كنتاكي. تمام. بعد تريد شيء؟ لا. انتظرونا. هسه الباسكل شنو هذا ما يشتغل؟ ايه، ال steering مالته عطلان. وراد له غسيل؟ ايه. ونفخ لك التايرات. ايه. اهم شيء ال steering صح مو؟ ايه. يلا تعال صعده بالسيارة. نروح نكمل أول مهمة الحسوني، نصلح باسكله ونغسله ونرجع. شنو وراها المهمة الثانية؟ الحفلة. الحفلة. لا تنسون شنو؟ ال like والاشتراك وفعل الجرس وحط comment حلو. انتظرونا. هاي هي؟ ايه. تمام؟ ايه. حسون هسه صلحنا باسكلك. ايه. هسه شو تريد؟ المهمة الثانية؟ حفلة. الحفلة يعني نسوق لك كرزات على كيكة على ذن السوالف غير؟ ايه. ماشي؟ ايه. تمام. هسه احنا بالطريق. نوشة. ها. ايش راح تشتري لنا هدية؟ شوكليت. راح تشتري لها شوكليت؟ ايه. يلا والعصير علي بعد شو تريد حسوني؟ يلا خلنا نوصل للمحل نسوق من عنده ونصور. يلا حسوني يلا اختار كيكة. ايه هسه اختار. يلا اختار. عجبتني هاي. هذه؟ ايه. يلا. يعني شوكليت. ليش مو منا؟ لا لا غاليات. يلا تعال. بعد شو تريد؟ من فوق. يلا خط. هذا كل الالوان. ما في لون. يلا تعال الشوكليت. بس هذا ابو سبع. هسه شو تريد بعد حسونه؟ هذا. يلا عبي. انا عندي وياه. عبي نوش. بس انا حليت. بعد من هذا. خلينا ناخذ بعد شوية. كافي. بس كتير. ايش نشتري؟ شبس. اخذنا عصير، اخذنا كرزات، يلا خذ شبس. انا ما اريد من هذا، اريد من هذا. اخذ. اهم شيء ال diet. يلا بعد شو تريد؟ هذا. يا تعال. تعال حسوني. تعال نختار. تحب من السماء؟ هذا حلو؟ ايه. يا تمام. حسوني هسه كملنا شغلات الحفلة كلها، كيك والشكليت والكرزات وكل شيء كلاشي. هسه بقت اخر مهمة، شنو هي؟ كنتاكي. عشان كنتاكي؟ ايه. ونروح للبيت؟ ايه. جاهز؟ جاهز. يلا نروح شنو نجيب؟ كنتاكي. انتظرونا. يلا bye. حسوني ها. تعال جرب الباسكل شوف هاي قبل للخسله. خذ لك بيه فره وتعال على السريع. وين السرعة؟ سولف لي. شلونه؟ حلو. هسه شو تسوي؟ راح نغسله. يلا تمام. هسه ال steering؟ ايه. رجوله؟ ايه. تعال نغسله ونرجع. هلا شباب، مثل ما تشوفون غسلنا البايسكل وكملناه، هسه قاعد ننتظر حتى ينشف. bye. مثل ما تشوفون شباب قاعد ننفخ بالنفاخ. انتظرونا نخلص النفاخ، بقى اخر نفاختين. اليوم حنفخ وتبرونا ويانا على الكيكه. يلا تمام تمام. ها حسون جيت. ها جبت لي المهمة الثالثة. هاي احلى مهمة ثالثة. الكنتاكي مثل ما ردت. نفتح شوي، سوي لنا مكان حسوني. انت تحب الثومية؟ ايه. هذا الكاتشب ثومية هاي، وهذا الثاني. تعال شوف، ثلاث قطع بثلاثة كلهن الك، تمام؟ تمام. يلا يلا خلينا نحتفل. يلا حسوني، وين الرقصة مالتك؟